الولد ده بيدهن البنت دي باللون الاسود عشان خاطفها ومش عايز حد يتعرف عليها، وبلا استنى هنا. واول ما بيمشي بتهرب بسرعه وبتفضل تمشي كتير لحد ما بتروح على مكان بعيد عنه وبتقعد على جنب، ومفيش دقيقه وبيفشل الولد اللي خاطفها عشان هو اصلا راح يجيب حاجه من المكان ده، وبلا بسبب اللي انت عملتيه ده انا هموتك من الضرب لما اروح. بعد كده هم ماشيين في بنت ظابط بتوقفهم وبتقول له مين دي واللي عامل فيها كده، فبيكذب عليها بيقول لها احنا بس رايحين عيد ميلاد، وهي هتفاجئ اختها عشان بقالها سنين مسافره. والظابط مش بتصدق كلامه وبتحس انه كذاب، وبتاخد البنت على جنب وبتقول لها في ايه واللي عامل فيكي كده، والبنت بتخاف لاذيها اكتر وما بتقدرش تعترف، بس بتحط بصمات ايديها على ايد الظابط. وبعد ما بيمشي ظابط بتشوف انها حاطط بصمات ايديها على ايديها وبتحس ان في حاجه، وبتروح على المعمل عشان تعرف البصمات دي بتاعت مين. وبعد ما البصمات ظهرت اتصدمت لما شافت ان دي اختها الصغيره، وبتقول انا ازاي ما عرفتش ان دي تبقى اختي. وهم ماشيين بتستغل انه بيتكلم في التليفون فبتضرب بوهي على الارض وبتحط رجليها عشان تمشي، وبصمات رجليها تعلم على الارض ويقدروا يوصلوا لها. وفعلا الظابط بتوصل هناك وتلاقي بصمات اختها على الارض وبتفضل تمشي عليها لحد ما بتقدر توصل عندها وبتقبض على الخاطف.